قليلا. لخير هذا الحب يا حبيبي وخيرنا لنفترق قليلا، لأنني أريد أن تزيد في محبتي، أريد أن تكرهني قليلا. بحق ما لدينا من ذكر غالية كانت على كلينا، بحق حب رائع ما زال منقوشا على فمينا، ما زال محفورا على يدينا. بحق ما كتبته إلي من رسائلي، ووجهك المزروع مثل وردة في داخلي، وحبك الباقي على شعري على أناملي. بحق ذكرياتنا وحزننا الجميل وابتسامنا، وحبنا الذي غدا أكبر من كلامنا، أكبر من شفاهنا. بحق أحلى قصة للحب في حياتنا، أسألك الرحيل. لنفترق أحبابا، فالطير كل موسم تفارق الهضاب، والشمس يا حبيبي تكون أحلى عندما تحاول الغياب. كن في حياة الشك والعذاب، كن مرة أسطورة، كن مرة سرابا، وكن سؤالا في فمي لا يعرف الجواب. من أجل حب رائع يسكن منا القلب والأهداب، وكي أكون دائما جميلة، وكي تكون أكثر اقترابا، أسألك الذهاب. لنفترق، لنفترق ونحن عاشقان، لنفترق برغم كل الحب والحنان. فمن خلال الدمع يا حبيبي أريد أن تراني، ومن خلال النار والدخان أريد أن تراني. لنحترق، لنبكي يا حبيبي، فقد نسينا نعمة البكاء من زمان. لنفترق كي لا يصير حبنا اعتيادا، وشوقنا رمادا، وتذبل الأزهار في الأواني. كن مطمئن النفس يا صغيري، فلم يزل حبك ملء العين والضمير، ولم أزل مأخوذة بحبك الكبير، ولم أزل أحلم أن تكون لي يا فارسي أنت ويا أميري. لكنني أخاف من عاطفتي، أخاف من شعوري، أخاف أن نسأم من أشواقنا، أخاف من وصالنا، أخاف من عناقنا. فباسم حب رائع أزهر كالربيع في أعماقنا، أضاء مثل الشمس في أحداقنا، وباسم أحلى قصة للحب في زماننا، أسألك الرحيل.